إن سعادة القلب وسرور النفس وطيب العيش وصفاء الحياة غاية يسعى إليها الناس جميعا، وهدف ينشده الخلق كافة، وأمل يرجو بلوغه العقلاء عامة، فتراهم يعملون كل وسيلة ويتخذون كل سبب ويركبون كل مركب يبلغون به هذه الغاية ويصلون به إلى هذا المراد. وإن من أنار الله بصيرته وألهمه رشده يعلم أن غاية سعادة العبد واللذة التامة والفرح والسرور وطيب العيش إنما هو في معرفة الله تعالى وتوحيده، في معرفة الله تعالى وتوحيده والأنس به والشوق إلى لقائه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: الإيمان بالله ورسوله صلى الله عليه وسلم هو جماع السعادة وأصلها. انتهى كلامه رحمه الله.